السلام عليكم ناسنا، احبتنا، اصدقائنا. نرجو منكم الالتزام بالحجر المنزلي وعدم الخروج، الموضوع جدا خطير. هذا اللي نريده منكم، ما نريد اي شيء، فقط الالتزام بالحجر المنزلي. ما نريد يتكرر بينا فيلم لا الصين ولا ايران ولا ايطاليا. نحكي لكم وياها بعده لغات، بالانجليزي stay home، بالايراني در خانه می‌مانم، بالكردي بچو ماڵ، وبالعراقي ابقى ببيتك.